نحن هنا أيضا لنحتفل ببوادر النصر، نحن هنا لنحتفل ببوادر النصر. نحن هنا لنحتفل ببوادر النصر. ها هي بوادر النصر، ها هي بوادر النصر. بوادر النصر أيضا في تصاعد الحملة الهستيرية ضدي بكيفية أصبحت تثير الضحك والإشفاق. هاو رموا عليه سطل ماء في الكاف، هاو رموا عليه شلاكة، هاو ثم قطوس قال له مياو، هاو يسلم على البشر في عود يسلم على الفلايك. الجمعة الجاية حضروا رواحكم، حضروا رواحكم باش تعملوا collection تاع الأكاذيب والإشاعات.